السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو ميكانيك دو ستار وغادي نشوفو المير دو كلوتشر ومن بعد غادي نشوفو المير دو سوتينمون. فغالب الاحيان المير دو كلوتشر مع المير دو سوتينمون تيكون نشوفو جوج الحوايج اللي هي لا ستابيليتي مع الرونفيرسمون. غادي نشتغلو على هاد التمرين هذا اللي هو باساج. ف عطاونا واحد الكوش بروتيكسيون اون بيطون ارتفاع ديالها 16 سنتيم، العرض ديالها 60. بالنسبه للطول ديال المير غادي ناخدو 1 متر. اوكي، اللي عطا في البوا فوليميك ديالها اون بيطون اللي هي 2400 كي 2400 شنو 2400 كيلو بار متر كوب. عندك هاد المير اللي هو اون مويلون اللي فيه 2300 كيلوغرام بار متر كوب، العرض ديالو 60 سنتيم، الارتفاع عندك من هنا حتى لهنايا، الطول كيف ما قلنا ديال المير هو متر. شنو اخر؟ عطاك هاد لاسوميل ديال لاسوميل سو مير. هاد لاسوميل سو مير مع هاد المير دو كلوتشر هما ما مرتبطينش، يعني ما ملاصقينش، حيت فاش تيكون سميتو السوميل مع المير اون بيطون ارمي عندك هداك لو بوان دو رونفيرسمون او دو غليسمون تيكون هنايا. علاش؟ حيت هادشي تيكون مرتبط، الا طبقنا عليه شي قوه من هكا غادي تحرك لنا المير هنايا. بالنسبه لهاد لاسوميل مع هاد المير هذا ما مرتبطينش، يعني فين غادي يوقع الا وقع شي رونفيرسمون ولا شي غليسمون فين غادي يوقع؟ غادي يوقع في هاد لو بوان هنايا. علاش؟ حيت لاسوميل ما مرتبطاش مع المير، يعني اي قوه غادي تطبق في هاد النيفو هذا وفي هاد لو بوان هذا. الا كان شي انقلاب ولا شي رونفيرسمون غادي توقع هنا في هاد لو بوان هذا. شنو اخر عطانا؟ بالنسبه هذا هو تي ان. اوكي، عطاو لا بوستي دو فون اللي هي كيو في 140 كيلوغرام على المتر مربع، اللي هي من هنا لهنا اللي هي تتجه الرياح. شنو عطاونا هاد الكوفيسيون سيكوريتي دو رونفيرسمون كا est égal 1,5. عطاونا كوفيسيون سيكوريتي او غليسمون كا 2 est égal à 2. وعندنا الكوفيسيون دو فروتمون اللي هو اف est égal 0,5. بالنسبه لي كيسيون تيقولك ديتيرميني لي شارج ابليكا سور لو مور و تيقولك فيريفي لا ستابيليتي او رونفيرسمون اي او غليسمون. اوكي، برومييرمون كنديرو الشيما مزيان. كيف ما كنعرفو حنا عندنا لو مور داير بحال هكا. اوكي، قلنا هادي السمال، عندنا هاد لابوش دو بروتيكسيون اون بيطون كتطبق لنا واحد القوه لتحت اللي هي وزن الجسم ديالها هي بي 1 د بيطون، واللي عندك المسافه هنا هي بي على جوج، يعني عندك بي 60 سنتيم كتطبق لنا عندك لو سونتر غرافيتي ديال هادي هي بي على جوج. عندك المير دو كلوتشر كيطبق واحد حتى هو كيطبق واحد لا شارج على لا سوميل اللي غادي تكون هنا نسميوها بي 2 اللي حتى هي شحال غادي تكون عندها بي على جوج. وعندنا لا بوستي دو فون اللي كتطبق لنا واحد القوه اللي غادي تكون هوريزونتال. اوكي، هذه هي كيو في فورس. اوكي، بالنسبه لهاد المسافه هادي كيف ما قلنا قبيله تاع لو بوان غادي يكون هنايا. اوكي، خصنا نعرفو هاد المسافه هادي شحال. اوكي، فعندنا 16 سنتيم زائد 3.4 شادة من هنا حتى لهنا هي شحال؟ عندك 3.4 زائد 0.16 شنو كتساوي؟ عندك 3.56 من هنا حتى لهنا عندك 3.56. غادي نقصو منها هاد لابارتي هادي حيت داخله في التراب، ما غاديش يكون عندها واحد التأثير ديال هاديك كيو في ناقص 0.25 كتعطيك 3.31 غنقسموها على جوج.
غتعطيك 1.655 مناش من لو سونتر ديال هادي، من لو سونتر من لهنا حتى لهنا عندك 1.655. ولكن حنا فين عندنا لو بوان ديال مركز التكتير هو هذا. اذا هاد 1.655 ضروري خصنا نزيدو عليها 0.25 زائد 0.25، يعني من هنا حتى لهنا عندك 1.905 متر. اوكي شنو بقى والو. دابا غادي نكالكوليو لي شارج اللي عندنا في هاد المير ديال الكلوتشر. فاول شارج عندنا اللي هي بي 1. شنو كتساوي بي 1 هادي؟ عندك العرض شحال فيه 0.6 متر ياك، عندك الارتفاع ديالها 0.16 نحولوها للمتر مضروبة في الطول هكا 1 متر مضروبة في الرنا ديال البيطون. خصك تضربها في البوا فوليميك اون بيطون اللي هو 2400 كيلوغرام على المتر كيلو. اوكي دابا رد معايا البال، عندك الان في الان هي متر هي ان اس 3. اوكي يعني غادي تمشي هادي مع هادي مع هادي مع هادي ماشي، عندك هادي مشات مع هادي مع هادي مع هادي. اوكي شنو كيبقى الكيلوغرام. مزيان حيت شنو قالك ديتيرميني لي شارج ابليكي سور لو مير. اوكي شحال عندك 0.6 مضروبة في 0.16 مضروبة في 1 مضروبة في 2400. شنو كتعطيك؟ كتعطينا 230.4. مزيان شنو بقات بي 2 ديال اش ديال المور ديال المويلون. شنو فيه هو؟ عندك فيه 0.6 متر مضروب في الطول ديالو، الطول راه شاد من هنا حتى لهنا 3.4 متر مضروب في 1 متر ديال الاخر ديال الطول ديال المور مضروب فوالا البوا فوليميك دي مويلون 2300 كيلوغرام. اوكي شحال عندنا 0.6 مضروبة في 3.4 مضروبة في 1 مضروبة في 2300 كتعطيك 4692 كيلوغرام. اوكي عندك المتر في المتر هي ان اس 3 متر مكعب. المتر مكعب كيمشي مع هذا مع هذا مع هذا كتبقى لك 4692. بقات لينا لا بوسي دو فون لي بيترول. شنو غتساوي؟ عندك 3.4 شاده من هنا حتى لهنا، يعني شنو غندير 3.4 غتنقص من هاد لابارتي هادي اللي هي 0.25 وغادي تزيد لهاد لابارتي هادي اللي هي 0.16. اوكي هادشي كله مضروب في 1 متر، 1 متر ديال الطول اللي كنا قبيلات، وهادشي اللي نضربو في الكوفيسيون اللي هو 140 في الكيلو غرام على المتر واستثناء. عندك 3.4 ناقص 0.25 زائد 0.16 هادشي كله كيعطي 3.31 مضروب في 140 لا مضروب في 140 كيعطي 463.4 كيلوغرام. اوكي مزيان. كيفاش درنا لهادي؟ عندك هادشي كله غادي يعطيك المتر في المتر هي المتر أس 2، المتر أس 2 غادي يمشي مع هذا غادي تبقى لك 463.4. دابا شنو درنا؟
دابا درنا déterminer la charge appliquée sur le mur. دابا غادي نبداو في la vérification stabilité au renversement et au glissement. إذا غادي نديرو ما جاش فينا بلاصة نديرو جوج فالرونفيرسمون خصنا نحسبو جوج ديال لي مومون. غادي نحسبو ام اس اللي هو المومون ديال ستابيليتي. فاش نقولوا المومون ستابيليتي هو العزم، ولكن علاش كنهضروا اش القوى اللي كنهضروا على القوى اللي هما غادي يكونوا فيرتيكال. فبالنسبه للام اس شنو عندنا؟ اوكي عندك ام اس شنو كتساوي؟ عندك المومون ديال بي 1 زائد المومون ديال بي 2. هادو هما اللي عندنا فيرتيكال. اوكي فاش تنقولوا العزم فاحنا كندويو على واحد القوه مطبقه على واحد المسافه، واحد لا شارج مطبقه على واحد المسافه. هذا هو العزم. يعني شنو غادي نقولوا؟ يعني عندك بي 1 شنو فيها؟ عندك بي 1 فيها 230.4 مضروبه في المسافه ديالاش. فاحنا كنهضروا على العزم من هنا من هاد لو بوين حتى لهنا اللي هي بي على جوج اللي شفنا في الشيما. وهاد بي هادي كيف ما كنشوفوا هنا هي 60، يعني 60 على جوج هي 0.3. هادي هي بي 1. بالنسبه لبي 2 شحال فيها؟ 4692. اوكي مضروبه في المسافه اللي حتى هي بي على جوج هي 0.3. اوكي عندك 230 مضروبه ب 0.3 زائد 4692 مضروبه ب 0.3 كتعطيك 1476.6 كيلوغرام مضروب في المتر. اوكي علاش؟ حيت عندنا هادو بجوج بالكيلوغرام وعندك 0.3 المسافه. دابا حسبنا الام اس، دابا كتبقى لينا الام الار لو مومون. بالنسبه للام ار شنو كتساوي؟ فهنا كنشوفوا عاوتاني لي فورس اللي هما اوريزونطال. عندك كيو في، عندك فورس وحده هي كيو في فاش مضروبه في المسافه. شنو هي المسافه اللي ناخذو من هنا من هاد لو بوين حتى لهنايا اللي حسبناها ديجا 1.905. اوكي شنو عندك في هاديك؟ عندك فيها 463.4 مضروبة في 1. اوكي عندك 463.4 مضروبة في 1.905. شنو كتعطيك؟ كتعطيك 802 كيلوغرام المتر. مزيان. اوكي دابا حسبنا ام اس مع ام ار. شنو كدير؟ الوغ وكتحسب كدير ام اس لو مومون دو ستابيليتي على لو مومون دو رونفيرسمون. كتشوف شحال كتلقى. بالنسبه للام ار شنو لقينا؟ 1.466. ولا لقينا فيه 0.7 كيلوغرام مضروب في الماء. هادي مع هادي كتمشي عندك 1700. انا شفتها 1400.6 مقسوم على 8.7. شنو عطانا 1.667. اوكي دابا عطانا هنا الكوفيسيون سيكوريتي اون ريفيرسمون K1 est égal 1,5.
فهاد ام اس على ام ار شنو كتساوي؟ لقينا فيها 1.67 وهادي اوتوماتيكمون كبر من ك ان اللي كتيكالي 1.5. اذا شنو كنقولوا؟ الا لقينا هاد النتيجه ديال ام اس على ام ار كبر من الرونفيرسومون، كنقولوا الرونفيرسومون ستابل. اوكي، الا شي حنا راه كنجري فيه ستابيليتي او رونفيرسومون او غليسمون. اذا الرونفيرسومون كيف ما شفنا ام اس المومون ستابيليتي اللي هما لي فورس اللي تيكونوا فيرتيكال اللي عندك بي 1 مع بي 2 بي 1 مع بي 2 اوكي مضروبه في المسافه اللي هي بي على جوج هي 0.3. ام ار مومون دو رونفيرسومون اللي هما لي فورس اللي تيكونوا شنو حسبنا كي مضروب في 1.905. عندنا هاد لا فورس اللي اوريزونتال ضربنا في المسافه من هنا حتى لهاد لو بوين عندك 1.905. حسبنا ام اس على ام ار لقيناها كبر من ك 1. اذا الرونفيرسومون ستابل. دابا بقى لينا الغليسمون. اوكي، بالنسبه للغليسمون فحنا شنو كنشوفو لا سوم دي فورس فيرتيكال على لا سوم دي فورس اوريزونتال مضروبه في اف. وهاد اف هذا هو الكوفيسيون سيكوريتي دو فروتمون او ديال الكوفيسيون دو فروتمون. اوكي، شنو كيساوي؟ عندك شحال لقينا قبيلات في الاخر؟ قبيلات كانت عندنا بي 1 زائد بي 2 مقسوم على بي 3 مضروبه في اف. اوكي، عندك بي 1 شحال لقينا فيها؟ لقينا فيها 4692 زائد 230.4 مقسومة على 463.4 مضروبة في 0.5. اوكي، غادي نحسبو هادشي نشوفو شحال فيه. عندك 4692 زائد 230.4 كتبقى ديال الاولى حيت عندك الزائد عاد كتقسمها على 463.4 وعاد كنضربها ب 0.5 اللي هو الكوفيسيون فروتمون كتعطيك 5.3. و 5.3 كبر من كادو. الكادو اللي هو الكوفيسيون دو غليسمون كادو ايتيكال 2 كبر منه. اذا كيدير الغليسمون تا هو ستابل. كيما كتشوفوا هنا في الغليسمون شفنا لا سوم دي فورس فيرتيكال لا سوم دي فورس اوريزونتال مضروبه في اف اللي هو الكوفيسيون دو فروتمون. هادو حسبناهم قبيله سون دي شارج درنا في الكوفيسيون لقيناها كبر من كادو. اذا الغليسمون ستابل. ان شاء الله الفيديو الثاني غادي في ميكانيك دو سول غادي يكون في المير دو سوشينمون ومن بعد غادي نشوفوا حالات اخرين بحال فاش غادي تكون هادشي كله عامر بالبيطون ارمي نغيرو هاد لو بوين يرجع للعنايه نشوفوا دي شارج على اليمين وعلى اليسار